السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى الفيديو اليوم يوصلكم ان شاء الله في تمام الصحه والعافيه وتكونوا بخير وعلى خير. اللي كيشوف القناه اول مره ما ينساش انه يتابونا فيها ويفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وديروا لايك البنات عفاكم وشي كومونتير باش تفاعل طاح ديال القناه، وبارطاجيو باش يطلع شويه تفاعل في القناه، وتفاعلوا معنا في الكومونتير. دابا راه غندير لكم السوبر شات، غادي تلقاوه تما، كليكيو على السوبر شات وتفاعلوا معايا في الكومونتير، غنتفاعل معكم مباشره، واي اسئله تما ديك الساعه مرحبا والف مرحبا. على العموم غير باش القناه شويه تطلع، لان كما قلت لكم سمحت فيها والتفاعل طاح. ودابا انا كنت كنصاوب واحد الوصفه لبنتي، بنتي فيها فقر الدم، ولا نجيكم ونجي وليداتكم، وضعفت في الوزن بزاف، يعني طاح الوزن ديالها بزاف. حاليا حنا كنعطيوها الدواء ديال فقر الدم اللي هو هذا، ما عرفتش هذا هو اللي خرج لها دابا الطبيب. هاد القرعه راه كملاتها تقريبا، وعطيها 4 القراعي غادي تشربهم، يعني التريتمون ديال 3 شهور. ولكن انا ما نكذبش عليكم، هي ضعفت بزاف وشعرها ولا كيطيح. وبنتي يلاه عندها 6 سنين، طالعه في 7 سنين، عندها تقريبا 6 سنين و8 شهور، وطاحت في الوزن بزاف، يعني الوزن حتى هو طاح، الشعر ولا كيطيح. فقلت غادي نقاد لها واحد، هي ماشي الحصه صحراويه، ولكن مكملات غذائيه اللي غادي تنفعها وغادي تخليها تعالج باذن الله دغيا دغيا. وفي نفس الوقت غادي تخليها تزيد شويه في الوزن. ماشي انا ما بغيتهاش تغلط، بغيتها غير يكون عندها وزن مثالي، وزن طبيعي يعني. هذاك الشيء علاش انا كنت خلطت هذا الشيء كما كتشوفوا، نقيته وقليته وقلت اجي نشاركها في سبيل الله اللي عندها وليداتها مرض وكتنفع حتى الناس الكبار. انا عندي هي مقادير صحراويه 100%. انا نقصت، انا سمحوا لي شدت التليفون بيدي، عندي مقادير اخرى كتنفع حتى العيالات، يعني كتضيفي عليها مقادير اخرى باش كتزيد المراه في الوزن. البنات اللي ما تيغلاضوش كتزيد في الوزن وكلها طبيعيه، يعني كاينه شي حاجه اللي ماشي طبيعيه. وانا غادي نشارك معكم. انا حيت بنتي باقا صغيره، حيدت لها دوك المكونات السخونه وداكشي اللي كيسخن الذات وداكشي كامل، حيدتهم لها ودرت لها غير هاد المواد. ونبداو بسم الله. ديروا ورقه وستيلو. فقر الدم اللي عنده الوزن يعني نقص في الوزن حاد، اللي كتجيه السخفه، اللي كيتريني في لاصال، اللي وليداتو تيبغيو يبنيو الفورمه، حتى الدراري. بالنسبه للدراري ما يديروش الصوجه لانها كتطلع هرمون الانوثه عند البنات، المهم ما يديروهاش. والبنات ديروها ليهم راها مزيانه، بالعكس حتى لا كانت البنت عندها كي غنقولوا يعني الهرمونات ديالها مخربقه، راه كتعدل لها الهرمونات ديالها. دونك غادي نبدا بسم الله. عندي هنا شوفوا المقادير، انا هادشي اللي كتشوفوا غيجيكم بزاف، وليني والله العظيم الا مشيت شريت غير شويه من الحاجه. انا نقول لكم بالضبط شنو درت، وعطاه كميه كبيره كيف كتشوفوا ما شاء الله. انا عندي هنا يلان، باقا الحلبه انا نقول لكم علاش خليتهم بوحدهم، وعاد مقادير اخرى انا ما خلطتهاش. وشوفوا هاد المكسرات شحال عطات. المهم عندي هنا الكركاع، كتاخذوا واحد 10 دراهم ولا 20 درهم. شوفوا انا هاد المقادير، انا شوفوا شحال خرجات لي. نتوما تقدروا تاخذوا كاس من المكونات بحال دابا الكركاع وهذا الشيء. ومن غنوصل للعدس، انواع العدس انا غنقول لكم شنو ديروا. عندنا الكركاع، المهم ها نتوما بحال دابا الكركاع واللوز ياكو، ها هو. وعندي هنا كاوكاو، ولا بغيتو ديروا الكاجو، بغيتو ديروا النوازات، كتبقى هذه على حسبكم. كديروا كاس. المهم هما هنا محمرين. عندي هنا الزريعه ديال القرعه الخضراء، حتى هي خديت منها واحد الكميه قليله، واحد 20 درهم. عندي هنا الحمص رابعه 250 غرام ديال الحمص يابس، حتى هو قليتو. البنات هاد المكونات كلها مسحتها وقليتها. رصاي بنتي عافاك، سمحوا لي يا بنتي عاد كتلعب قالت لك. المهم كي قلت لكم الكاوكاو واللوز وكاوكاو البلدي، ما ديروش الرومي، الكاوكاو واللوز. وتلفتني بنتي ما عرفت راسي فين وصلت، داكشي علاش غنعاود لكم. كاوكاو واللوز والكركاع والزريعه ديال القرعه الخضراء، بغيتو ديروا حتى الزريعه البيضاء كديروها. عندي كذلك الصوجه كي قلت لكم حتى هي محمره، عندي نص كيلو.
عندي نص كيلو ديال الحمص، ماشي رابعه، نص كيلو ديال الحمص، ولا بغيتو ديروا قل ديروا مقلي حتى هو. عندي العدس هذا الاحمر والعدس البلدي ديالنا، نشوف واش غطلع ليا شي عبه، حتى هو نص كيلو نص كيلو، داكشي باش كتعطيك واحد الكميه. يعني حنا هذا ما غنديروش فيه الدقيق، فهمتوا؟ هادشي الدقيق غير ديال نص كيلو نص كيلو، حتى هذا مقلي. هاد المكونات كلهم قليتهم. عندي الشوفان ها هو حتى هو نص كيلو. عندي الكوك واحد 250 غرام د الكوك، حتى هو دوزته في المقله شويه. غادي نتسنى واحد شويه. عندي صافي هادو هما المكونات اللي كاينين. الزنجلان عفوا نص كيلو د الزنجلان، تنقول انا نسيت شي حاجه. عندي الزنجلان حتى هو محمر ومنقي مغسول بطبيعه الحال، ومنقي ومحمر. هادشي كله كتغسلوها البنات، ما كتخليوش حاجه، كتنقيوها. كلشي كيتنقى وكتحمروه. هادشي محمر على حقو طريقو في المقله عافيه مهيله، وكتبقاو تحمروه. صافي هادو هما المكونات اللي كاينين هنايا. ديال الكركاع، اللوز، كاوكاو، الصوجا، العدس الاحمر والعدس العادي. عندي الزنجلان، عندي الشوفان، عندي قلت لكم الصوجا، الزريعه ديال القرعه والكوك. صافي هادو هما المكونات. عندي هنا يلان حتى هو نص كيلو اللي شديته حمرته خليته بوحدو، لانه غادي نطحنو بوحدو وغادي نغربلو، لانه كيبقى فيه بحال الحص، خصنا نردوه طحين. عندي الحلبه حتى هي غنديروا واحد، ما نديرش هذه كامله، ندير كاس ديال الحلبه مطحونه. يعني منين غيطحنها ليا مول الحانوت انا غادي نعبر كاس وغادي نديرو مغربل حتى هي كتكون محصحصه. عندي هنايا الزبيب هذا الكحل، غنحل لك الميكا باش تعرفوا. عندي تريبي لتحت وقلت والو غادي نصورها معكم وصافي، حيت كانوا بزاف كيسولوني على وصفات زياده الوزن. انا هذه ودفقر الدم. هذا الزبيب الحمر ها هو، وعندي الزبيب الكحل. غادي نخلطهم حتى هما هنا، غادي يطحنوا مع هذا الشيء هذا. يعني غادي نقيهم ونمسحهم، غادي نديرهم يطحنوا. كتاخذوا 10 درهم 10 دراهم، ولا 20 درهم 20 درهم. هذه حبوب اللقاح حتى هي غادي نطحنها بوحدها غير هنا في الدار. عندي الكوفيه خديت 250 غرام، كدير يمكن 35 درهم اللي قال لي مول الحانوت هنا. تقدروا تلقاوها في المدن الاخرى حتى كدير 30 درهم. المهم الا بغيتو ديروا كيلو منها ديروا، راه هي زعما غير دقيق الشعير، ماشي شي حاجه مضره. عندي هذا العسل الحره، خديت هذا العسل ديال الكاليبتوس، وخديت الشكلاط نوار المر ها هو، سيريلاك. دابا انا هادشي كامل غادي نطحنو، غادي نتلاقاو زيت العود. غادي نحتاجو زيت العود باش غادي نخلطوا هادشي. من بعد ما غادي نطحن هادشي وان شاء الله نوريكم التتمه. المهم ها اللي بغى يديرها لوليداتو يديرها بالصحه والراحه. المهم البنات غادي نكمل معكم الفيديو. عرفتوا مصوره البارتيه الاولى دابا تقريبا اسبوع، ودابا عاد كنصور معكم النتيجه. في الحقيقه عطيتها لبنتي باش غادي نشارك معكم كل شيء. فهمتوا كيفاش؟ يعني هذه الحصص الصحراويه اللي انا عطيتكم ديال الدراري الصغار، عندي ديال النساء الكبار. يعني حتى بالنسبه للعيالات اللي بغيتو تاكلوا هذه بلا اضافات، راه غير كلوها على ضمانتي انا. راه غيتزاد لكم الوزن وكتفتح الشهيه، يعني بواحد الشكل عجيب، وكتوليو تاكلوا. لان انا لاحظت هادشي في بنتي، ولاحظت انها ولات كتاكل، لان قلت لكم انا عندها فقر الدم. المهم دابا اسبوع هذا باش انا عطيتها ليها، وراني هاد دابا تنشارك معكم النتيجه. المهم ها هي القريعه، راني ماشي غير هذه صراحه، خرجت ليا كميه كبيره هذيك الحصه اللي صاوبت. دونك انا اصلا الطبيب عطيني 3 شهور ونعاود لها التحليله. وكيف ما قلت لكم حتى الفقدان ديال الوزن صاحب هذا المرض هذا اللي هو فقر الدم، الله ينجيكم نجي وليداتكم. دونك هاد الحصه هذه تقدروا تعطيوها لوليداتكم، تقدروا تاكلوها نتومايا. حيدت منها بعض الاعشاب، لان انا عندي واحد الليسته طويله ديال الاعشاب، نظرا لانها طفله صغيره ما غاديش تقد على ديك الاعشاب. الا بغيتو نقدر نشارك معكم الوصفه كامله كما عندي، يعني خليوها لي غير في التعاليق ومرحبا البنات. ما بقيتوش كتفاعلوا في التعاليق وكذلك في لي لايك وفي المشاهدات ديالكم. داكشي علاش ما بقيتش تنحط صراحه. ولكن انا هذه حطيتها وربي شاهد عليا،
يعني في سبيل الله. اللي بغات يعني وليدها مريض ولا بنيتها ولا يعني كنحيروا مع وليداتنا، يعني كتجيك دقه في راسك كتصبري، ومني كتجيك في الوليدات راه ما يعني كتبقى ديري المستحيل باش يبراو، باش يكونوا بخير، باش يكونوا في احسن الاحوال. داكشي علاش بغيت نشارك معكم هاد اللحظه وصحيه. وحتى كنقول انا هاد اللحظه هادي ماشي غير الناس اللي لان ما نقدرش نسميها لحظه، نقدر نسميها مكمل غذائي، لان كنشتو المكونات اللي فيها كلها صحيه، يعني ماشي شي حاجه اللي خايبه. دونك انا هنا باش ما نكونش يعني باش جات هكا معلكه، فانا ضفت لها الشكلاط المعجون. ان بنتي داك بالنسبه للوليدات اللي ما غاديوش يبغوا المذاق د الحلبه، نقصوا من الحلبه، ديروا غير ملعقه كبيره وحده مطحونه صافي، ولا ما ديروش كاع. الا كانوا وليداتكم تيكرهوا الحلبه، لان الحلبه ماشي جا المذاق ديالها باين، ولكن عرفتي شنو هي؟ بنينه، وانا ذقتها معاها بنينه. ملي كتسرطيها حتى الاخر عاد تخلي لك واحد المروريه. انا كنشرح معكم كلشي بصراحه، مروريه في الفم، فهمتوني؟ يعني كتخليها لك لتحت. دونك كيف ما قلت لكم كتخلي لكم ديك المروريه في الفم وصافي. صافي هذه غادي تزيدوا عليها الشكلاط وتزيدوا عليها شويه ديال، زدت عليها داك، حيت انا وريتكم اني خلطتها، قلت لكم غادي نخلطها بالعسل وبالشكلاط الاسود نوار. وكذلك اللي ولادو كيبغيو الكراميل تقدروا ديروا لها الكراميل، تقدروا. وضفت لها عفوا سيريلاك، لان حتى سيريلاك كان عندي في الباكيه وقلت لكم حتى هذا راني غادي نضيفو. ومنين طحنت هذوك المكونات ما طحنتهمش في الدار البنات، راني طحنتهم عند الهري وجبتهم للدار، ضفت عليهم سميت ديك الغبره ديال الصحراء، المهم داك الدقيق ديال الشعير، الكوفيه. شفتوا انا ما بغيتش نقطع الفيديو باش نخليها هكا. المهم الكوفيه مع سيريلاك، وضفت عليه ديك المكونات كلها اللي شفتوا، ومن بعد خلطتها. ومنين خلطتها يعني تتزانج بحال اللي كنخلطوا الصفوف، يعني راه خرجت لي كميه كبيره البنات. اللي بغات من هنا بنات سيدي قاسم، اللي بغات القرعه الكبيره بحال هذه بثمن مناسب مرحبا، مخلطه ناضيه تمشي تعطيها لولدها ولا تاكلها هي، ها هي، وثمن مناسب جدا جدا جدا. اعطيني فيها اختي كي قال غير داك القوام والمجهود، لان خرجت لي فريمون كميه كبيره. بغيتوها مرحبا، مخلطه ناضيه، غير تواصلوا معايا وانا غادي نوصلها حتى لعندكم بنات سيدي قاسم. المهم والنواحي، المهم في سيدي قاسم فقط غادي نوصلها حتى لعندكم. بالنسبه اللي بغاها خارج سيدي قاسم راه نقدر هو يخلص ترونسبور يعني ليفريزون. المهم حيت خرجت لي انا قلت لكم كميه كبيره، ومنين عطات لبنتي نتيجه انا كنشاركها معكم. ما بغيتوش انا اصلا غادي نعطي شي وحدين سبيل الله، الناس اللي كنعرفهم. دونك الله يسهل الجميع. صافي البنات انا ما درتش فوقها حتى شي حاجه، لان كلشي وسط منها. داك الزبيب، داك اللوز، ديك الفواكه الجافه، داك العدس اللي حمرت، هي فيها شويه الخدمه، ولكن راه كلشي كيهون على قبل بنتي انايا لا قبل بنتي اي حاجه ممكن نديرها. المهم وكتعطيوهم 2 معالق كبار قبل الماكله البنات، ولا مور الماكله اللي بغيتو نتوما. انا كنعطيها لها مور الماكله 2 معالق كبار في ملي كتجيو من المدرسه. نفس الصباح كتكون دايخه راكم عارفين، يعني ملي كتجي من المدرسه كيكون فيها الجوع، كنهز 2 معالق من هاد اللحسه وكنعطيهم لها مع الماء ولا مع عصير اللي بغيتو نتوما. في الليل عاوتاني في العشيه، ماشي في الليل، المهم هذيك جويه المغرب كنتها 2 معالق اخرين كبارين عامرين مع كاس العصير ولا كاس ديال الحليب ولا كاس ديال الكاكاو ولا اللي بغيتو، ولا غير الماء غير باش كدوز ليهم صافي كتشربوها. ما تعطيوهاش مع اللي فيهم فقر الدم، ما تعطيوهمش اتاي بطبيعه الحال. قطعوا عليهم داكشي اللي هو غير اتاي اللي قال لي انا صراحه الطبيب قال لي اللي هو اللي غادي تقطعي، ومن تم ليه كلشي تاكلو. وانا كنعاونها دابا بهذه الحمد لله الحمد لله كاين تحسن. كاينه واحد بعدا بنتي ولات كتاكل، يعني ما بقاتش ديك الشهيه اللي كانت مسدوده ليها. كنحمد الله وكنشكرو، هذا فضل من عند الله. الا خاصكم شي معلومه اخرى الله يعطيكم الستر خليوها لي في التعليق، قولوا لي شنو خاصكم، وانا مرحبا والف مرحبا. ما تنساوش تخليو لي التعليقات ديالكم واللايكات، وشكرا.